السلام عليكم. بسوي الانجليش مافنز. بسوي العجينة الحين عشان تتخمر في الليل تكون جاهزة. حطيت هني طحين، بحط هذه بيكنج صودا. بس خل اول شي قبل لا اضيف الملح اخلط كل هاي المكونات مع بعض. هاي البيضة، وبحط بعد زبدة سايحة، بخلطهم شوية وبضيف عليهم حليب دافي. كونت عندي عجينة طرية، بخليها تتخمر وبعدين ان شاء الله بنشتغل عليها. الحين تخمرت، بقسمها كور متساوية وبخليها تتخمر مرة ثانية ما شاء الله. بس بحاول اضغط عليهم كذي قد ما اقدر بحيث اسطحهم، لان بعدين بعد التخمر يرجع ارتفع مرة ثانية. كلهم في صينية، بس انا يفضل ان تقربون تستخدمون ظهر الصينية عشان وقت اللي بتشيلونهم يكون سهل تشيلون. غطيتهم نايلون واحاول اخلي لوز على اساس ما يلصق فيهم، وبخليهم مرحلة التخمر الثانية على العموم ما تطول وايد، يمكن 20 دقيقة لنص ساعة. يمكن الشيء المختلف في هاي البانز انه ما ينخبز في الفرن، ينشوي على النار. عادة يسوون على الشواية الكهربائية، انا ما عندي مسطحة، انا ما عندي مسطحة، فانا قاعد اسوي على هاي التاوة العودة على الضوء. النار تكون متوسطة، مو عالية وايد عشان ما يحترق، يستوي حتى من داخل. تقريبا 5 دقائق على كل جهة، اقلبها على الجهة الثانية وخليه يكمل سوا. ممكن بعد حق اللمعة تدهنونه بزبدة عشان رجعت له الحياة مرة ثانية. فرق سبحان الله.